سلام البنات، كما شفتوا دابا راه باين الموضوع على من غادي نهضروا البنات، راه باين الموضوع يعني بلا ما نش قاعد نقول لكم. مهم البنات بزاف منا ما عارفينش الاضرار ديال هاد ال déodorant اللي كنستعملوا، الا كان فيهم الالومنيوم، الا كان فيهم. البنات ضروري ردوا البال لهاد المسالة هذه، لان بزاف ديال ال déodorant كيكون فيهم الالومنيوم بصفة عامة. الا كان فيهم الالومنيوم البنات راه شنو كيديروا؟ كيسدوا لينا هذوك المسام، كيسدوا لينا المسام ديال هذا، وبطبيعة الحال يعني هما اللي كيتسبوا لينا في امراض يعني سرطانية، كما بالخصوص الامراض ديال السرطان ديال الثدي والزهايمر. يعني هذه ابحاث البنات، يعني هما السبب كما كيقولوا السبب الرئيسي. اي producto بغيتو تشريوه ديال déodorant ضروري اقراو المكونات ديالو، ضروري. الا صبتو لقيتو فيه الصفر دي الومنيوم، كما مثلا هذا شفتو راه فيه صفر الومنيوم، هذا تقدروا تاخذوه، هذا تقدروا تاخذوه. علاش؟ لان غادي ديروه بعينيكم مغمضين. ها انتم هذا مثلا كي protéger وكي cuider وراه فيه صفر الومنيوم، شفتو. واحد اخر مثلا كما كتقولوا انا مجربه هذا قاضي للغرض، وانا مجربه هذا قاضي للغرض. عرفنا باللي قاضي لك الغرض، وعرفنا باللي يعني زوين وريحته كتبقى زوينة، ولكن خاصك تفكري في راسك اولا. بحال هذا شفتوا البنات صفر الومنيوم، بحال هذا مثلا فيه هذا انا كنصحكم به، هذا الا لقيتوه خذوه. هذا فيه 95% ديال ال ingredientes اللي natural، فيه صفر الومنيوم وكي protéger 24 ساعة. يعني هذا اللي لقيتوه زوين خذوه بعينيكم مغمضين. علاش غادي تستعملوا واحد الحاجة اللي كديروها وانتم مطمئنين وانتم ناعسين على يدكم ديال اليمين كما كنقولوا، يعني حاجة زوينة. حتى بالنسبة للرجال، هادشي حتى بالنسبة للرجال البنات. شوفوا دائما لاحظوا وشوفوا قبل ما تاخذوا اي déodorant ما تلقاوش ما يكونش فيه الالومنيوم، لان هذاك الالومنيوم شنو الدور ديالو؟ كيسد لينا، كيغلق لينا هذوك المسام، كيغلق لينا هذوك المسام هما، وكيبقاو كيخرجوا لينا واحد ال bultos كما كنسميوهم حنايا الولسيس، كنقولوا لهم حنا الولسيس. دوك الولاسس راه هما اللي كيتسبوا لينا في السرطان، والله يستر والله يحفظ. خاصنا ضروري نتعلموا اننا نوقيو راسنا. حاجة اخرى البنات غادي نوصيكم عليها في اي بلاصة مشيتو تشري، كاين desodorante اللي الحاجة اللي كتكون مكتوب فيها desodorante، وكاين اللي كيكون مكتوب فيه antitranspirante بحال هذا، يعني ضد التعرق. البنات الا لقيتو شي déodorant مكتوب فيه antitranspirant غير حطوه من يديكم، غير حطوه. يعني شنو كتعني هذه؟ كتعني ضد التعرق، يعني هذاك راه 100% غادي يغلق لينا المسام ديالنا 100%. يعني هذاك اللي كتكون مكتوب فيها مكتوب فيها هذيك الكلمة transpirante، غير حطوه من يديكم بلا ما تزيدوا عاد تهزوه. تفهمنا البنات؟ مهم هذا هو كان الموضوع نتاع اليوم البنات. يعني في اي بلاصة مشيتو، ماشي غير في روسمان، انا غير حيت راني دابا في روسمان وتفكرت وراني كنصور لكم، ولكن في ميركادونا، في ليدل، في دروني، في بريمور، في اي بلاصة مشيتو حاولوا تقراو، حاولوا انكم تقراو. بالنسبة لهادو راهم bio، هادو اللي كنت وريتكم بعدا la marque ديال الشامبو ديالهم راهم bio، هادو زوينين bio، هادو ما تخافوش منهم، ما فيهم حتى شي مادة اللي خايبة. مهم نتوما دائما البنات قراو وهذا، وعرفوا شنو كاين في اي حاجة غتشريوها، عرفوا شنو كاين فيها باش ما نضروش الصحة ديالنا. بحال دابا مثلا تاع نيفيا، شوفوا ها نتوما الالومنيوم، يعني اوا والالومنيوم من موراها. شفتوا شنو كنقول لكم؟ ها نتوما يعني ثاني مكون من بعد الماء، ثاني مكون هو الالومنيوم البنات. يعني راه صراحة راه ما كنكونوش عارفين، وكنبقاو غير كنشريو نشريو نشريو، ما عارفينش غا غاديين غا داهسين. المهم نتمنى ان الفيديو يعجبكم وما نطولش عليكم البنات. نتمنى انكم تخليوا لي واحد التعليق زوين وواحد التعليق اللي تكون محفزه، ونتمنى تشاركوا معايا في القناة، اللي ما مشاركش معايا في القناة يشارك، ونتمنى انكم تدوزوا نهاركم بخير وعلى خير.